كابتن جابك ربي. اهلا سي منور، خير ان شاء الله. خير. انا قلت لك تفكري لي برحله لشخصين كاشي بلاد، ما ننساش خيرك. واش من بلاد؟ انت ال pilote ولا انا؟ انت اللي تقول لي. سهل سهل، شوف جيب لي passeport تاعك وتاع شخص الاخر. شت وين لحقنا؟ انت واش دخلك في الشخص الاخر؟ هاني عندي الوكالة دير كلش باسمي. ما يكون غير خاطرك سي منور. هاي الهضرة صهوبا.